22 مليون إنسان، 22 مليون إنسان 3 وجبات بلاش لمدة أقل شيء 15 يوم. من وين هالفلوس؟ أنت شايف حال صاحب الموكب؟ معاش واحد من معاشاتنا يساوي دخله السنوي كامل، إذا بعد مو أكثر. يعني أنت تتقاضى معاش واحد، معاش واحد هذا دخله السنوي كله ما يوصل. وين هالفلوس؟ شنو هالإيثار؟ درجة الحرارة حارة جدا جدا، حر، يعني حر بطريقة غريبة. أنا وياك يمكن 10 دقائق لو تمشي في الكويت هني وقت الظهر ما تتحمل. شلون ناس 3 أيام؟ في بعض الإخوان المؤمنين من الكويت جزاهم الله ألف خير، 16 يوم مشوا من الكويت إلى كربلاء، يوصلون إلى منطقة بعد ما تجاوزوا صفوان، يمشي مثلا في اليوم 30-40 كيلو، يجي شخص ياخذه يرجع البيت وقت النوم، الأكل زاهب، سباحة، ياخذ ملابسه يغسلها يضربها أوتي، واليوم الثاني يرجع بنفس النقطة، بعدين يوم واحد ثاني وهو يمشي واحد ثاني يرد مرة ثانية يخدمه مجانا. من يسوي كذي؟ من يسوي هذا؟ ليش قاعد يسوون كذي؟ شلون بنت عمرها 4 سنوات واقفة ساعة كاملة؟ هذا منو علمها؟ منو علمها هذه 4 ساعة كاملة واقفة توزع ماي؟ حار، صدقني حر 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 ما يطاق، ما يطاق. جرب الساعة 9 الصبح اوقف برا لمدة ساعة، شوف شو يصير فيك. جرب بدون ظل.